ازاي تمنتج مقدمة احترافية من موبايلك بس؟ خلال حلقة النهاردة صديقي انا هعلمك ازاي تمنتج مقدمة احترافية من الهاتف على كاب كات من الصفر للاحتراف. والاهم اني مش هعلمك طريقة المونتاج بس، لان في اخر الفيديو هشارك معاك اقوى حزمة ملحقات للمونتاج شاملة انتقالات وميمز وخلفيات متحركة وغيرها من الملحقات اللي هتخلي شكل فيديوهاتك احترافية. فهتابع معايا للنهاية يا صديقي، ويلا بينا نبدأ حلقة النهاردة. اولا كده التطبيق اللي هنستخدمه في حلقة النهاردة هو تطبيق كاب كات. طبعا كنت نزلت فيديو كامل شرحت فيه كل الطرق اللي تقدر من خلالها تستفيد من المميزات المدفوعة اللي موجودة في كاب كات مجانا بدون اي تهكير او كراك. ادخل شوفه وهسيبهولك في اول تعليق مثبت. زائد بقى يا صديقي ان انا كل الملحقات اللي استخدمتها في حلقة النهاردة سايبها لك في اول تعليق مثبت في حزمة الملحقات. زائد ان انا في اخر الفيديو هوضح لك محتويات الحزمة كاملة، فتابع معايا للنهاية. فاولا كده هتبدأ تفتح تطبيق كاب كات. بعد ما تفتح التطبيق هتبدأ تضيف الخلفية اللي انت عايز تشتغل عليها. فهتلاقي مشكلة ان مقاس الخلفية دي 9:16 هو مقاس الريلز او الشورتس، واحنا بما اننا بنشتغل على فيديو طويل فعايزين نخلي المقاس بتاعها 16:9. فالحل بسيط جدا، من شريط الادوات اللي تحت هتبدأ تختار نسبة العرض الى الارتفاع، وبعد كده هتخليها 16:9. وبعد كده بصباعينك هتبدأ تضغط ضغطة مطولة على الخلفية، وبعد كده تبدأ تلفها 90 درجة، وبعد كده تكبرها علشان تملى بقية الشاشة زي ما انت شايف كده يا صديقي. تاني خطوة بقى وهي انك تبدأ تضيف الصوت. انا هبدأ اضيف الصوت وارجع لك تاني. عايز اوضح لك انك في طريقتين تقدر من خلالهم تضيف الصوت، وهي لو ضغطت على اضافة الصوت بعد كده تسجيل وسجلت الصوت تقدر كمان تحسنه، او تضغط هنا على خيار تحسين الصوت فهتلاقي ان الصوت اتحسن معاك وتشال الضوضاء اللي موجود فيه، وهتحس انك في استوديو احترافي بدون اي مايكات. والخيار التاني وهو انك تضغط هنا على كلمة الاصوات، بعد كده تضغط هنا على علامة الجهاز، وبعد كده تضغط هنا على علامة الجهاز تاني، وفي البحث تكتب اسم ملف الصوت الخاص بيك وهو بيكون صيغته MP3 وتبدأ تضيفه من علامة الزائد دي. فأنا هبدأ أضيف الصوت وأرجع لك تاني يا صديقي. فأنا ضفت الصوت يا صديقي. طبعا زي ما انت شايف كده أنا ضفت الصوت. طبعا هنبدأ نقص الأجزاء اللي الشخص اللي فيها ما تكلمش. هنبدأ نقف كده عند نهاية الجزء اللي الشخص فيه ما تكلمش، وبعد كده هنبدأ نضغط هنا على تقسيم، وبعد كده هنبدأ نختار الجزء اللي الشخص فيه ما اتكلمش، وبعد كده هنبدأ نحذفه ونخلي الصوت في بداية التايم لاين زي ما انت شايف كده صديقي، ونروح نآخر الصوت. وبعد كده نعمل تقسيم للخلفية، وبعد كده نبدأ نحذف الجزء ده. فهتلاقي انه اتحذف معاك ومبقاش غير الجزء اللي الشخصية فيه كانت بتتكلم بس زي ما انت شايف كده صديقي. فأولا كده عايزين نبدأ نضيف نصوص. فمن شريط الأدوات اللي تحت ده نبدأ نضغط هنا على نص، وبعد كده إضافة نص، وبعد كده يبدأ يظهر معانا إدخال النص. فنبدأ نكتب النص اللي احنا عايزينه. وأنا على سبيل المثال من الكلام اللي بيتقال في الفيديو وأول جملة السلام عليكم، فأنا أبدأ أضيف الكلمة دي. وبعد كده من الخطوط هبدأ أبحث عن خط اسمه روبيك. طبعا زي بتبحث عنه. طبعا ده من الخطوط الجاهزة اللي موجودة في تطبيق كاب كات. هتبدأ تضغط عليه فهتلاقيه يتطبق معاك على الخط زي ما انت شايف كده صديقي. هنبدأ من الأنماط دي نختار النمط الأخير وهو النمط اللون الخط فيه أصفر والستروك الخارجي لونه أحمر. فهتلاقي إن حجمه كده هتقدر من الحجم هنا تكبر الحجم بتاعه زي ما انت شايف كده صديقي. أنا على سبيل المثال هبدأ أكبر الحجم بتاعه. ومن الشريط ده هبدأ أضغط هنا على الرسوم المتحركة. وبعد كده صديقي أول ما تبدأ تظهر معايا الانيميشنز دي كده يا صديقي هبدأ أضغط هنا على علامة البحث، وبعد كده هبدأ أبحث عن كلمة تمرير إلى اليمين، وبعد كده هبدأ أطبق أول خيار يظهر لي. فهتلاقي إن التكست الأنيميشن زي ما انت شايف كده صديقي. طبعا هنبدأ نسمع الشخص اللي بيتحدث الفيديو ونبدأ نظبط توقيت النص اللي بيظهر على الشاشة مع الكلام اللي بيبدأ يقوله الشخص في الفيديو. بعد كده صديقي بعد ما نبدأ نظبط توقيت الشخص اللي بيتكلم مع الفيديو مع توقيت النص اللي هيظهر، هنبدأ نضغط هنا على تقسيم عند نهاية الجملة الأولى،
وبعد كده نبدأ نسمع الجملة التانية ونبدأ نضيف النص التاني، ونكرر نفس الخطوة دي لمدة على الأقل من 5 ل6 ثواني في الفيديو، من 5 ل10 ثواني في الفيديو. فأنا هبدأ أطبق الخطوة دي سريعا وأرجع لك تاني يا صديقي. تمام يا صديقي، طبقت الخطوات اللي احنا قلناها على 3 جمل من الفيديو، وهبدأ أظهر لك النتيجة دلوقتي. السلام عليكم، في فيديو اليوم سوف تمام، انا ما عملتش انيميشن للنص الاخير، فتعالى نعمل الانيميشن مع بعض يا صديقي. هنبدأ نضغط هنا على طبقة النص، بعد كده من الخيارات اللي تحت هنبدأ نضغط على الرسوم المتحركة، وبعد كده من الرسوم المتحركة هنبدأ نختار اي حاجة تعجبنا. انا على سبيل المثال اختار الظهور الى اعلى، وبعد كده ابدأ احدد توقيت الظهور فخليه على المدة دي، فهتلاقي ان هي اتطبقت معانا بالطريقة دي. فعايزين يا صديقي نبدأ نضيف بي رول للصورة المصغرة الخاصة بالفيديو بتاعنا. فأنا على سبيل المثال يا صديقي هبدأ من الخيارات اللي تحت دي اختار التراكب، وبعد كده إضافة تراكب، وأبدأ أضيف الصورة المصغرة الخاصة بالفيديو. فأنا على سبيل المثال هبدأ أضيف الصورة دي، فأبدأ أضيفها كده صديقي وأصغرها شوية. وبعد كده صديقي من الخيارات اللي تحت هروح للرسوم المتحركة، وبعد كده هبدأ أضغط هنا على شريط البحث وأبدأ أبحث على كلمة فيد إن باللغة الإنجليزية. الكلمة هتظهر قدامك دلوقتي على الشاشة، هتبدأ تختار أول نتيجة تظهر لك زي ما انت شايف كده صديقي، وتخلي المدة بالطريقة دي. وبعد كده صديقي هتبدأ تقف عند بداية ظهور الصورة، وبعد كده تروح للصوت، وبعد كده هتبدأ صديقي تضغط هنا على كلمة الأصوات، وبعد كده تضغط هنا على علامة الجهاز، وبعد كده تختار كلمة الجهاز، وفي شريط البحث هتبدأ تبحث عن ساوند افكت اسمه كاميرا شاتر. طبعا انت هتبدأ تسمع صوته دلوقتي يا صديقي. وطبعا في حزمة الملحقات اللي انا سايبها لك في اول تعليق مثبت اللي هوريك محتوياتها في نهاية الفيديو، سايب لك مجموعة من الساوند افكت الاحترافي اللي تخلي صوت وشكل فيديوهاتك احترافية. هنبدأ نضغط هنا على اول نتيجة ونسمعها، وبعد كده نضغط هنا على زائد، فقال ان هي اتضافت بالطريقة دي. فتعالى كده صديقي نسمع الفيديو. مونتاج مقدمة احترافية. طبعا زي ما انت شايف كده اول ما ظهرت الصورة ظهر معاها ساوند افكت. وما تقلقش يا صديقي لو انت مش سامع اي حاجة من الفيديو اللي احنا بنطبق عليه، طبعا بعد ما نخلص المونتاج هبدأ اوريك الفيديو النهائي. فتمام صديقي ضفنا الصورة، فتعالى نسمع بقى الشخص اللي بيتحدث في الفيديو عشان نحاكي معاه مدة ظهور كل الطبقات. تمام يا صديقي صغرنا مدة الطبقة دي علشان هنبدأ نظهر الهاتف. طبعا أنا كنت بقول في الجزء ده من الهاتف على كاب كات، فأول حاجة هنبدأ نضيفها وهي الهاتف. هنروح للتراكب وبعد كده إضافة التراكب، ومن الصور اللي هتظهر قدامنا دي هنبدأ نبحث عن صورة موبايل. طبعا لو انت مش عارف ازاي بتجيب أي صورة من الصور دي، طبعا أولا الصورة أهي اللي هي الصورة دي. طبعا انت لو مش عارف ازاي بتجيب اي صورة هتبدأ تفتح جوجل من عندك من على الجهاز، وبعد كده يا صديقي هتبدأ تضغط هنا على علامة البحث، وبعد كده في البحث ممكن يا صديقي تبحث بكلمة هاتف او اي كلمة انت عايزها، وبعد كده بتحط بعدها كلمة PNG باللغة الانجليزية، وبعد كده تبحث وتضغط هنا على كلمة صور. فهتلاقي ان في مجموعة كبيرة من الصور اللي تقدر تستخدمها، هتحمل اللي يعجبك وتحذف خلفيته من اي برنامج حذف الخلفيات. وبعد كده صديقي هتبدأ تضيفه بالطريقة اللي انا اقولها لك دلوقتي. هتبدأ تضغط هنا كده على الطبقة وبعد كده اضافة، وبعد كده هتلاقيها اتضافت معاك كده. هتبدأ تصغرها على توقيت الكلام اللي بيتقال في الفيديو، وبعد كده في البداية ممكن نحط لها انيميشن تمرير لأعلى. فعلى سبيل المثال هنختار الانيميشن ده ونبدأ نصغره شوية، وفي بداية ظهور الصورة هنبدأ نروح لصوت وبعد كده الأصوات، وبعد كده من الخيارات دي هنختار ووش فاست 7. طبعا الاسم ده هتبدأ تبحث عنه هنا في شريط البحث، وبعد ما تبحث عنه وتجيبه هتبدأ تضغط هنا على علامة زائد، فهتلاقيه اتضاف كده. هتبدأ تضيفه مع بداية ظهور الموبايل أو الهاتف، فهتلاقي إنه ظهر بالطريقة دي.
وبعد كده كنا بنتكلم عن تطبيق كاب كات. عايزين بقى نضيف أيقونة لتطبيق كاب كات، هنروح لتراكب وبعد كده إضافة تراكب تاني، ومن الصور اللي تحت دي هنختار خلفية كاب كات وهنبدأ نضيفها لتطبيق المونتاج ونكبرها كده. وبعد كده هنبدأ نعمل لها انيميشن. انا على سبيل المثال هعمل لها انيميشن الفيد ان اللي احنا كنا لسه مختارينه من شوية، ونختار اول نتيجة زي ما انت شايف كده صديقي، ونظبط المدة بتاعتها. وبعد كده في بداية الصورة هنبدأ صديقي نروح للصوت وبعد كده الأصوات، وبعد كده صديقي هنروح لعلامة الجهاز، بعد كده الجهاز تاني، ونكتب في البحث كاميرا شاتر. وبعد ما نكتب كلمة كاميرا شاتر هنبدأ نختار أول نتيجة ونضغط على زائد، فنلاقي إن هي اتضافت معانا بالطريقة دي. فلو جينا نشوف طريقة ظهور الصورة وهذا هو أكثر شرح فهنلاقي إن هو ظهر بالطريقة دي. هنبدأ طبعا نصغر توقيت الأيقونة أو البيرول ده، فهنلاقي إن هما ظهروا بالطريقة دي. على تطبيق كاب كات. وبعد كده بقى صديقي ممكن نضيف أيقونة صوت ومعاها صورة القناة. فعلشان نعمل حاجة زي كده هنبدأ نروح للتراكب، بعد كده إضافة تراكب، وبعد كده من هنا نختار مقاطع الفيديو. ومن المقاطع ده صديقي هنبدأ نضيف ملحق. طبعا ما تقلقش كل حاجة موجودة في حزمة الملحقات اللي موجودة معاك في أول تعليق مثبت. هننزل تحت خالص كده صديقي، وبعد كده هنبدأ نضيف انيميشن الصوت. ده هو صديقي الشكل ده. هنبدأ نضغط هنا على إضافة، فقال إن هو اتطبق معانا كده. هنبدأ نروح لنهاية المقطع وبعد كده هنبدأ نضغط على ملحق الخاص بالتسجيل الصوتي، وبعد كده نضغط هنا على كلمة تقسيم، وبعد كده الجزء اللي ملوش لازمة ده هنبدأ نعمل له حذف. وبرضه في بداية المقطع الصوتي هنبدأ نضغط هنا على إضافة تراكب الصور، وبعد كده من الصور دي هنبدأ ننزل تحت ونختار الصورة الشخصية للقناة أو صورة القناة، فالصورة أهم هنبدأ نضيفها كده. وواحدة واحدة بقى كده خلينا كده نظبط كل طبقة. هنروح لللاير اللي فوق الخاصة بمقطع التسجيل الصوتي، وبعد كده من الخيارات دي هنختار وصل، بعد كده هنختار فلتر أو ممكن تختار سطوع، وبعد كده تبدأ تضغط هنا على علامة صح، وبعد كده تروح ل صورة القناة بتاعتك. طبعا دي من ضمن التركات برضو اللي موجودة في التطبيق. فلو انت وصلت معايا لحد هنا في الفيديو بقى ما تبخلش عليها بلايك، لان المعلومات اللي انا بقدمها لك في فيديو النهاردة دي معلومات قيمة ومفيدة جدا، بتتقدم في كورسات تانية بمبالغ باهظة. فمنساش تشترك في القناة وتفعل زرار الجرس للكل، و تعمل لنا كومنت ايجابي يشجعنا ان احنا نستمر. ولو عندك اي افكار عايز نعملها في الفيديو الجاي اكتبها في اول تعليق مثبت. ويلا بينا نكمل الشرح. المهم هنبدأ نضغط هنا على طبقة صورة القناة، وهنبدأ نضغط هنا على ماسك أو قناع، وبعد كده نختار الدائرة، وبعد كده هنبدأ باستخدام صباعينا نبدأ نكبرها شوية لحد ما تكون بالطريقة دي. بعد كده نضغط على صح، وبعد كده نبدأ نصغرها شوية على حجم بيرول الخاص بالصوت، فهنبدأ نصغرها بالطريقة دي ونبدأ نضيفها هنا كده صديقي. وممكن برضو نكبر البيرول الخاص بالتسجيل الصوتي زي ما انت شايف كده صديقي، ونكبر بعدها صورة القناة. وبعد كده بقى صديقي هنبدأ نعمل انيميشن لكل واحدة، وعلشان تضمن ان الانيميشن يكون احترافي هتبدأ تضغط هنا على المقطع الصوتي أو البيرول الخاص بالمقطع الصوتي، وبعد كده تروح للرسوم المتحركة. بعد كده صديقي الخيارات دي هتختار تمرير لأعلى وهتسيب المدة زي ما هي تلقائية، وبعد كده تروح لصورة القناة تختار الرسوم المتحركة تختار تمرير أعلى وتسيب طبعا المدة زي ما هي. فهتلاقي إن هما ظهروا بالطريقة اللي قدامك دي يا صديقي. نتائج الجزء. فهتلاقي الاتنين كأنهم لاير واحدة ومش 2 لاير. فصورة القناة هنبدأ نخليها لحد آخر الفيديو، وفي آخر الفيديو ممكن بقى صديقي نضيف الساوند افكت اللي هو اسمه رايزر. طبعا هتبدأ تسمعه دلوقتي. هنروح بقى عشان طبعا نضيفه نروح للصوت وبعد كده الأصوات،
وبعد كده في شريط البحث ده هنبدأ نكتب رايزر ونبدأ نسمع الصوت ونشوف الصوت اللي يعجبنا، وبعد كده نبدأ نضيفه هنا كده ونخلي نهاية الساوند افكت ده في نهاية المقطع. وبعد كده بقى صديقي بعد ما نخلص كل الخطوات دي هنبدأ نضغط هنا، فهنلاقي ان دي خيارات التصدير. اولا كده هتخلي الدقة على 1080 ومعدل الاطارات اللي هي الفريم هتخليها على 60 بحيث يكون المقطع كده فيه سلاسة، وبعد كده تضغط هنا على تصدير. ومبروك عليك يا صديقي، اخيرا انت كده عرفت ازاي تمنتج مقدمة احترافية من الهاتف على كاب كات بمنتهى السهولة. طبعا دلوقتي هتظهر معاك النتيجة النهائية، وبعدها هبدأ أوضح لك كل حاجة موجودة في حزمة الملحقات بالتفصيل. السلام عليكم. في فيديو اليوم سوف أشرح لكم كيفية مونتاج مقدمة احترافية من الهاتف على تطبيق كاب كات، وهذا هو أكثر شرح مطلوب بناء على نتائج الجزء الأول، وخليكم مع الشرح. أول ما تحمل ملف حزمة الملحقات عندك على الجهاز هتلاقيه ظاهر معاك بالواجهة دي، هتبدأ تضغط عليه ضغطة كده، وبعد كده هتبدأ تضغط هنا على استخراج إلى تحديد مجلد، وبعد كده تضغط على أي مجلد موجود عندك. أنا على سبيل المثال هبدأ أضيفه في المجلد ده، وأبدأ أضغط هنا على كلمة استخراج هنا، فهنستنى شوية لحد ما يبدأ يعمل استخراج لكل الملفات. وبعد كده يا صديقي هشرح لك كل جزء وكل ملف موجود في الحزمة دي وازاي تقدر تستخدمه وتخلي شكل فيديوهاتك احترافية. هنا بيقولك تم الاستخراج بنجاح. هنروح للمجلد اللي احنا استخرجناه فيه وبعد كده نضغط عليه وبعد كده نضغط تاني، فهنلاقي ان في 4 فايلات. اول فايل اللي هو الانيميتد باك جراوندز او الخلفيات المتحركة، مجمع لك فيه بقى صديقي كمية خلفيات متحركة احترافية جدا تقدر تستخدمها في المونتاج. والجزء التاني هو اللاينز يعني الخطوط، مجمع لك فيه شوية خطوط من اللي انا استخدمتها في الشرح وغيرهم من الخطوط، طبعا تقدر تجربهم وتشوف من هو اللي يناسبك. وتالت حاجة بقى وهي الساوند افكتس، طبعا زي ما انت شايف كده صديقي سايب لك بقى كل الساوند افكت في مجلدات وكل حاجة تقدر تستخدمها زي ما انت شايف كده صديقي. كمية ساوند افكت دور فيها انت بقى صديقي بالمسميات اللي انا قلتها لك في الفيديو. واخر مجلد هو ترانزيشنز او الانتقالات. طبعا يا صديقي زي ما انت شايف كده سايب لك انتقالات كتير جدا، وكل مجلد بيكون نوع مختلف من الانتقالات. ودي كانت يا صديقي حزمة الملحقات اللي هتلاقيها موجودة في اول تعليق مسبق. وبس يا صديقي ده كان فيديو النهارده. لو استفدت من الفيديو بقى يا صديقي وانت مهتم بمجال التصميم والمونتاج وصناعة المحتوى، فانزل اعمل لايك للفيديو عشان ينتشر وغيرك يشوفه ويستفاد، واشترك في القناة وفعل زرار الاشعارات على الكل عشان اول ما انزل فيديو جديد يا صديقي تكون انت اول واحد يتفرج عليه. وما تنساش تصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. وبس يا صديقي، سلام.